السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا خوتنا في محلات محمد شامي، ديما الجديد. اليوم رانا مع الأفرشة والأغطية. نبداو ب les supports، إن شاء الله يبارك، les supports ونجو طالعين les matelas orthopédiques D 25 و D 30 واللي تطلع 10، les tapis. بسم الله على بركة الله، بسم الله على بركة الله. شوفوا خاوتنا les salons، عندنا النوعية هذه، النوعية هذه. شوفوا خاوتنا النوعية هذه، النوعية هذيك. نبداو couettes و les couvre-lits و les matelas و les كوفرطات نتاع 5 pièces وال 3 pièces وال un pièce، التفريشات، les matelas، ان شاء الله يبارك. هذا ثاني يتباعوا بالزوج 180 ورخة خاوتنا. بسم الله على بركة الله. الفاليزات 5 pièces وال un pièce وال 3 pièces، les salons كذلك من هي. بسم الله، نبداو منا ثاني، ان شاء الله يبارك. انواع les couleurs، بسم الله على بركة الله. شوفوا خاوتنا les cendriers في ال 3 pièces، ان شاء الله يبارك، ان شاء الله يبارك، ان شاء الله يبارك خاوتنا، ان شاء الله يبارك بانواعه. وكبار هذا، واحدة كبيرة وزوج صغار، بصح كبار، الله يبارك ما شاء الله. نبدا ب les couvre-lits تاع les chambres، ان شاء الله يبارك. شوفوا النوعية هذه، النوعية هذه، والنوعية هذه، والنوعية هذه، والنوعية هذه. طابلة بالزكرة تاعها كذلك، الله يبارك ما شاء الله. الكوفيطات بأنواعه، اللحوف بالمخاد تاعهم اللي مطروزين. العرايس تعالوا إلى محلات محمد شامي، راه فيها ال remise، يعني ال remise. بسم الله بركة الله. نبداو منه les nappes تاع الطابلة بأنواعه. بسم الله على بركة الله. تبعوا خاوتنا، نروح خاوتنا المحل، ان شاء الله يبارك. هذا راه في ال deuxième étage، يعني اواني، ومن بعد premier étage اواني، deuxième étage افرشه والاغطيه. نبداو les ors. بسم الله، كاين النوعية هذه، النوعية هذه، النوعية هذه، ان شاء الله يبارك، النوعية هذه، ان شاء الله يبارك. هذا في trois pièces. كاين النوعية هذه، النوعية هذه. بسم الله بركة. شوف ال gris، les couleurs، كاين هادو فيهم les couleurs، ان شاء الله يبارك. شوف بسم الله بركة الله، شو noir، الله يبارك، يدير شو نتاع الرعده ياه، ان شاء الله يبارك. هذا شوف، شوف هذا ثاني كاين في ال deux pièces وفي ال trois.